انسانه طيبة ما ديروش، ماشي عطرة خويا. انا خاطيني وخاطيني الفتنه، انا خاطيني وخاطيني المشاكل. Je sais pas على لبست تركو تاع بركان. انا حره. Merci ma chérie، merci سيمو. انا حره نلبس واش نحب، حره، ما كاش قانون يمنعني نلبس واش نحب، نلبس واش نحب، نبغي نلبس حتى عريانه نلبس. Mais انا ما فهمتش هذه الفتنة علاش تسمى. يعني واحد كيلبس تريكو تاع فرنسا تشجعوه، معليش، فرنسا اللي دارت فينا الباطل، استعمرتنا، داتنا رزقنا، كلات رزقنا، كلات رزق الجزائري tout، وقتلت جدودنا، وجدودنا مشاو باطل، والدينا كبروا، انا الاب ديالي كبر يتيم بلا بواه. ما تقولوا عليهم والو، وعندكم الحرقة من المغرب، علاش؟ ما فهمتش واش باغي غير نفهم. الله يرحم باباكم، شا دارت لكم هذا المغرب؟ شا بينكم بين هذا المغرب؟ المغرب باش قاستكم؟ المغرب واش دارت لكم هذا المغرب؟ المغرب واش دارت لكم؟ المغرب بلد مجاور، déjà جار، وربي وصى على الجار. ولا المغرب ما عندها ما درت، مسلمين كيفي كيفهم، مسلمين، حنا خوت، حنا شعب واحد ويد وحده، من حبه حبه ومن دبه دبه. اللي ما عجبش تريكو تاع المغرب ونلبس تريكو تاع الجزائر، والجزائر ما تخلونيش ندخلها، ما ندخلهاش، عادي، normal. علاش؟ ارض ربي واسعه. غدوه نموت يدفنوني هنا في فرنسا، ما دفنيش في فرنسا يدفنوني في المغرب، ولا ما دفنيش في المغرب يدفنوني في تونس. ارض ربي واسعه، ارض ربي كبيره. حركية اللي شيت لفرنسا، هذاك هو الحركي، OK. ما هذوك مسلمين كيفي كيفهم، OK. ونلبس واش نحب، جيب لي غير دستور يمنعني نلبس واش نحب. عندي الحرية نلبس واش نحب وندير واش نحب حياتي. انا قلتها لكم، الا انتم في الجزائر طبقوا عليكم هذا القانون، قالوا لكم c'est un choix، c'est tu vois، c'est un choix، c'est mon choix، نلبس واش نحب، نلبس تركو تاع الجزائر نلبسو، المهم انا ما نلبسش تاع فرنسا. انا فرنسا عمري في حياتي ما لبست تركو تاع فرنسا، و jamais نلبس تركو تاع فرنسا، و jamais نهز الراية تاع فرنسا، مع اني عايشه في فرنسا. Mais jamais نتحدى اي واحد بحال النهار شافني لابسه تريكو ومكتوب فيه فرنسا، ولا شافني شاده الراية تاع فرنسا. هادو لا، ما نرفدهمش، خطا. علاش؟ قتلوا لي جدودي، جدي مات بسببهم، وبا تربيتي، ما نقدرش. بصح المغرب ما عندها ما دارت لي. اش دارت لي المغرب؟ جوارين، فهمت، ومستلمين، والشعب واحد ويد وحده. حب حب، هذه حرية. انت تكره المغرب، هذاك الشيء شغلك، ماشي شغلي. انت ربوك بالعنصريه وداروا لك lavage de cerveau وكرهوك في المغرب، هذاك شغلك انت، انت حر خويا، كيما انا حره. انا نحب ذاك البلاد وهذيك بلادي الثانية وتقعد بلادي الثانيه، وبالنسبة لي احنا شعب واحد، هذيك الحرية نتاعي. كيما obligé انا خصني انت تكره المغرب خصني انا نكره المغرب؟ لا خويا، انت تكره المغرب وعندك شي حاجة مع المغرب، الله يسهل عليك، بينك بين مولاك. انا ما عندي حتى حاجة مع الشعب المغربي ولا مع المغرب، هذاك ماشي شغلك، يديروا واش حبوا عبدو وكان.